ونهى عن الظلم والطغيان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اليوم أتحدث أمام حضراتكم حول الموضوع فلسطين الجريحة وصمت الأمة الإسلامية. فأقف بين أيديكم اليوم وقلب مكسور ونفس حزينة وعين دامعة أتحدث عن جروح الناس به منذ أكثر من 7 عقود. أتحدث عن فلسطين، عن غزة، عن أطفال يقتلون ونساء يحتسبن ولا مغيث. أين أنتم يا أمة الإسلام؟ أين أنتم يا من تتفاخرون بالإسلام؟ أين أنتم يا مليار مسلم والقدس تدنس وأقصاكم يحاصر؟ أليس الأقصى أول القبلتين؟ أليس من ثالث الحرمين؟ ألم يكن النبي صلى الله عليه وسلم من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم؟ فبأي قلب تنامون وبأي عين تبكون على الدنيا فانية وأنتم ترون إخوانكم يذبحون صباحا ومساء وأنتم صامتون كأن الأمر لا يعقلكم؟ يا أمة الإسلام، لقد تخلينا عن واجب النصرة وتركنا أهل فلسطين وحدهم في الميدان يواجهون أعداء قوة غاشمة بإجسامهم العادية. هل سلبت قلوبكم الرحمة؟ هل أصبحت قضايا الأمة عبئا ثقيلا لا تطيقونه؟ أيها المسلمون، اعلموا أن الله سائر عن هذا الصد وعن هذه الخيانة وعن هذا التقاعس. فلسطين ليست قضية سياسية فقط، بل قضية عقيدة وشرف وكرامة. وإن لم نتحرك اليوم فغدا يأتي الدور علينا، فلنعد إلى الله ونتوب من تقاضينا ولنناصر أهل فلسطين بالدعاء وبالكلمة وبالإعلان وبكل وصية ممكنة. ولنتذكر قول النبي صلى الله عليه وسلم: انصر أخاك ظالما أو مظلوما ونصرة المظلوم أولى وأوجب. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وتقبل شهداءهم